بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا أشهد أن أشهد أن محمد رسول الله حي على Allahu Akbar.